بسم الله الرحمن الرحيم. كل متابعينا شبكة أبناء الغنايم وتلفزيون الغنايم، أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد من لقاءات مرشحي مجلس النواب 2025. هدفنا منها أن احنا نعرف الناس بكل البرامج الانتخابية للمرشحين علشان يطلعوا عليها ويقرروا بنفسهم مين اللي هيمثلهم تحت قبة البرلمان. ضيفنا النهاردة الأستاذ بسام حماد، رقم 10 رمز رغيف العيش، الدائرة الرابعة، محافظة أسيوط. اهلا وسهلا بحضرتك استاذ بسام. اهلا وسهلا بحضرتك يا استاذ معز، واهلا بكل الضيوف الحاضرين واهلنا من الغنايم وكل متابعين البث في كل مكان. سعيد بحضرتك. شرفت ونورت، اهلا وسهلا. حضرتك خلينا نتكلم في البدايه، بس قبل ما نبدا في المواضيع بتاعتنا خلينا نعرف الناس مين بسام حماد بشكل اكبر، فاتفضل عرف الناس على حضرتك بطريقه كبيره. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بسام حماد من مركز الغنايم، ابن الغنايم بحري، ودي يعني أنا في النهاية ابن الغنايم كلها، مش ابن الغنايم بحري بس. أنا بشتغل باحث إداري محكمة الغنايم، حاصل على ماجستير في القانون العام والخاص، حاصل على ماجستير في الأدب العبري القديم، بدرس حاليا في الدكتوراه في القانون الدولي من جامعة الإسكندرية. في نفس الوقت يعني أنا بدأت العمل العام والعمل السياسي من فترة طويلة تقريبا من سنة 2002. تدرجت في عدد من المناصب السياسية، وبشغل حاليا منصب أمين قطاع شمال الصعيد بالحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي، عضو الهيئة العليا وعضو المكتب السياسي للحزب، وفي نفس الوقت عضو نموذج محاكاة مجلس الشيوخ التابع لوزارة الشباب والرياضة، واللي من خلاله تعلمت يعني إيه عمل برلماني وعمل رقابي وعمل تشريعي، ومن خلاله بقدم نفسي كمرشح عن الدائرة الرابعة عموما بمراكزها أبو تيج وصدفة والغنايم، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما فيه الصالح العام للبلاد والعباد. تمام استاذ بسام، خلينا نبدا حوارنا النهارده وهو متعلق بتجربتك السابقه في الترشح لمجلس النواب في نفس الدائره. حضرتك كان في سؤال سالناه امبارح برضه، يعني 1 زائد 1 يساوي 2. لو غيرنا الوقت وسالنا نفس السؤال هتكون الاجابه هي. لو قلنا 1 زائد 1 هيساوي 2. ايه اللي حضرتك اللي جد عن الترشح من الدوره السابقه للدوره دي؟ ايه المعطيات الجديده عند بسام حماد اللي هتدينا ان شاء الله نتائج مختلفه؟ والله هي سنة الحياة عموما التغيير، والبني آدم كل ما بيكبر في السن عموما بياخد خبرات وتراكمات حياتية غير الفترة السابقة. يعني أنا لما خضت الانتخابات اللي فاتت كان تقريبا سن 35 سنة، وكنت من أصغر المرشحين اللي بيخوضوا التجربة السياسية. خلال 5 سنين زادت خبرات سياسية وخبرات اجتماعية كتيرة وعلاقات إنسانية وعلاقات شخصية هتساهم بأمر الله سبحانه وتعالى إن النتيجة المرة دي تبقى مختلفة تماما عن المرة اللي فاتت. بالعكس، أنا بعتبر التجربة اللي فاتت كانت تجربة مربحة بكل المقاييس. لما أنت تنزل في آخر وقت وتنزل يعني بدعم بسيط وتنزل بإمكانيات يعني شبه محدودة، وتبقى واخد خطوة يعني كتير جدا بيخاف منها ومن نتائجها، وتحقق السكور اللي انت حققته ده، اعتقد ان دي حاجة ايجابية مش حاجة سلبية. في ظل المرة اللي فاتت احنا شفنا طغيان المال السياسي وتدخلات كتير اثرت على العملية الانتخابية برمتها. يعني ننتقل لشعار بسام حماد وهو الغلابة اولا. حضرتك الكلام الحلو طبعا يعني جميل جدا، بس طبعا مش كفايه. ازاي تحول الشعارات لسياسات حقيقيه تتحقق جوه مجلس النواب؟ هو الموضوع مش شعارات وبس. يعني احنا اكتر حاجة بنعاني منها في الوقت الراهن ده ان كل الناس بتتكلم بشعارات، سواء كان مرشح او كان الناخب. يعني للاسف بعض الناخبين في دعمهم بيدعموا المرشح بيقول لك ابن البلد، او بيدعم المرشح بيقول لك الاقدر، النظيف اليد، عفيف اللسان. لا، احنا ما بنتكلمش كده، احنا بنتكلم في سمات ومقومات موجودة في المرشح وموجودة في الناخب. انت وفرت في الشخصين دي هتبقى المعادلة كاملة ومكتملة، وتدينا نائب حقيقي يعبر عن الناس تحت قبة البرلمان. فعشان كده النقطة دي، الشعارات دي لن تغني ولا تسمن من جوع ما لم تطبق على أرض الواقع. وعلى فكرة أنا مش نائب الغلابة بس، أنا نائب كل فئات المجتمع. أنا نائب الغني ونائب الفقير ونائب كل مواطن مصري تحت سماء الدولة المصرية، له حقوق وله واجبات محتاج إن احنا ندعمها ونقاتل عليها. ده وجهة نظري بخصوص كلمة نائب الغلابة، لأن للأسف دغدغت مشاعر الناس
بشعارات لا تغني ولا تسمن من جوع. الناس ذكيه، الناس واعيه، الناس عارفه تقيم، الناس عاوزه النائب اللي موجود مع الناس، المتفاعل مع الناس، اللي عنده برنامج انتخابي قابل للتحقيق، مش برنامج وهمي ولا برنامج مبني على وعود براقه اجذب بها الناس وما فيش تطبيق على ارض الواقع. لا، انا لما اقول عندي برنامج انتخابي انا هتطرق ليه يعني في سؤال اخر، لا هتكلم هل البرنامج ده قابل للتحقيق ولا لا؟ هل انا كشخص عندي مؤهلات ومقومات الشخصيه ان انا اروح اخانق على مصلحه عامه لمركز الغنايم مع المسؤول ايا كان مكانه وايا كان صفته، ولا انا هكتفي ان انا اكون في مقاعد المتفرجين في مجلس النواب وابقى نائب شرفي، او انا هسميه نائب الاكلاشيه فقط لا غير، ان انا بحكم ان انا نائب امضي على طلبات بالاكلاشيه بتاعي وشكرا، لا في دور رقابي ولا في دور تشريعي ولا في احساس بالمعاناه الشخصيه بتاعت المواطن. للاسف انا كان نفسي اسمع اي مرشح قبل ما يتكلم ويقول انا بتاع خدمات وبتاع تواجد والكلام ده، يتكلم على ارتفاع الاسعار، يتكلم على سعر البنزين. انا ازاي يبقى عندي سعر بنزين زايد وعلى مستوى العالم كله في انخفاض في اسعار البنزين؟ ازاي اتكلم في ارتفاع الاسعار؟ ازاي اتكلم عن الدعم اللي اترفع عن فئات المهمشه ومحدوده الدخل؟ لازم النائب يبقى صوت للناس مش صوت على الناس. شكرا استاذ بسام. يمكن من كلام حضرتك على البرامج الانتخابيه كنت يعني البرنامج بتاع حضرتك بيتكلم بطريقه كبيره عن الخدمات الاساسيه للمواطن. في حال نجاحك ان شاء الله ايه الملفات الاساسيه اللي هتتولاها وتكون في اولويات بسام حماد داخل المجلس؟ والله انا هفرق بين حاجتين، بين الخطاب السياسي والخطاب الانتخابي. الخطاب السياسي بيبقى رؤية ممتدة على مدار ال5 سنين اللي هي فترة الدورة النيابية بتاعي. فالخطاب السياسي هيهتم بملفات واضحة وصريحة زي ملف الصحة، زي ملف التعليم، زي ملف الحماية الاجتماعية. دول أهم 3 ملفات أنا هتكلم فيهم. لكن الخطاب الانتخابي بتاعي بيبقى مستمد من احتياجات الدائرة. يعني أنا لما أجي أتكلم دلوقتي، أنا راجل ابن من أبناء مركز الغنايم وعايش في مركز الغنايم، مستحيل أطلع أتكلم دلوقتي في برنامج انتخابي وما أتكلمش عن كوب مياه نظيف لمركز الغنايم، ما اتكلمش عن صرف صحي متكامل للغنايم بقراها، ما اتكلمش عن غاز طبيعي يوصل للغنايم احنا مش اقل من اي حد بكل وضوح. ده اسمه برنامج انتخابي. لكن في نفس الوقت لما اطلع اقول برنامج انتخابي انا حابب اعقب على نقطه معينه، ان انا اثق ان 99% من المرشحين لما يجوا يقعدوا المكان ده هيتكلموا في قصه زي قصه الظهير الصحراوي. رغم ان انا قلت ان انا هتكلم في الظهير الصحراوي، لكن انا ما فصلتش البرنامج بتاعي. ما فيش حاجه اسمها الظهير الصحراوي كلمه مجازا تلقى هكذا لسبب واحد، الظهير الصحراوي ده مرتبط بتنميه اقتصاديه للدوله المصريه، مرتبطه بتنميه الصعيد. يعني هل يعقل مثلا دلوقتي ان انا عاوز اعمل مصنع في الغنايم وما فيش طريق من غنايم للقاهره او طريق من غنايم لاسيوط عشان خاطر تسوق المنتجات اللي انتجها مصر؟ مش هيحصل. فيبقى التنميه الحقيقيه للظهير الصحراوي لا تعتمد على الغنايم فقط، لكن التنميه تعتمد على الظهير الصحراوي في الصعيد كاملا وتحديدا في محافظه اسيوط. عشان انا لما ابقى مرشح واقعد اتكلم هنا قدام الناس واقول انا هتكلم على الظهير الصحراوي، ده كلام غير صحيح وغير دقيق وغير مهني. بدليل حاجه ان انا ما ينفعش دلوقتي اطالب الدوله المصريه في ظل ظروف عالميه معروفه لكل الناس ومفيش زي ما يقولوا كده عمله صعبه او فلوس، واقول له والله تعالى اشتغل لي في الظهير الصحراوي. يعني على سبيل المثال احنا قاعدين في بيت، البيت ده ملهوش سقف وفي نفس الوقت في حته ارض فاضيه، هل يعقل ان انا اكمل السقف بتاع البيت اولا ولا ابني في حته ثانيه؟ لا، من قبل ما اتكلم في الظهير الصحراوي لازم اتكلم في الخدمات الاساسيه، حق السكن، حق التعليم، حق الصحه. لازم اول حاجه هبدا بيها كوب مياه نظيف للغنايم. ليه؟ احافظ على صحه المواطنين، احافظ على صحه الاطفال اللي جايه، لان مواطن مريض مش هينتج، مش هيشتغل في مصنع، مش هيعمل حاجه. ثم بعد ذلك مشروع الصرف الصحي، ثم بعد ذلك مشروع الغاز الطبيعي. ودي انا بكل وضوح لن اقول ان هي بسام اللي جاب ولا غيره اللي جاب، كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنمارس الدور الرقابي والتشريعي ونراقب الحكومه ونراقب المعوقات اللي بتعوق تنفيذ هذه المشاريع القوميه. لكن هذه المشاريع القوميه مش شطاره من بسام ولا غيره، دي مشاريع قوميه مدرجه في خطه الدوله تحتاج مراقبه ومحاسبه للمسؤول المتقاعس عن تنفيذ مثل هذه الخدمات في مركز زي مركز الغنايم. استاذ بسام، بما انك شخصيه من الشباب وتمثل الشباب، وكل كلام حضرتك في اللقاءات الفرديه او الجماعيه او اللقاءات العامه بتتكلم عن دور الشباب، ازاي الاستاذ بسام شايف دور الشباب يقدر يغير الواقع اللي احنا عايشين فيه؟
والله أنا أول حاجة قبل كل الناس بتتكلم عن الشباب دي كلمة سهلة. الدولة المصرية لما اتكلمت وطلع في الدستور المصري اتكلم عن تمكين سياسي للشباب، سواء من نسبة 25% في البرلمان أو نسبة 25% في المجالس المحلية. لكن السؤال اللي بيطرح نفسه، هل التمكين ده حقيقي وفعلي ولا هو تمكين على الورق بس، أو هو تمكين لفئات معينة؟ أو خلينا أقول بكل وضوح عن الكلام ده، يعني مذاع على الهواء مباشرة، لما ألاقي تمكين لشباب يعني بيجوا في قوائم الانتخابية عشان هم كل الصفة بتاعتهم إن هم أبناء رؤساء أحزاب، هل ده أسميه تمكين للشباب؟ مستحيل. أنا عاوز تمكين فعلي للشباب، للبيت اللي فيه 5 أو 6 أفراد شباب ما عندهمش غير بيت واحد دورين وعاوزين يتجوزوا. عاوز تمكين إن أنا يبقى فيه مدن جديدة للشباب. عاوز تمكين إن يبقى فيه فرص عمل حقيقية للشباب. عاوز تمكين يبقى فيه احترام للشباب. احترام للشباب سواء الشباب اللي جوه البلد أو بره البلد. لما أنا أجي أتكلم على الشباب اللي بتسافر بره مصر وبتتغرب ولا قدر الله بتحصل لها حوادث أو تموت بره البلد وترجع في صناديق للبلد، للأسف أبسط حق للشباب دي على الدولة المصرية إن تكلفة عودة جسامين هؤلاء الشباب الشهداء تكون على حساب الدولة المصرية. لازم يبقى فيه تعديل تشريعي يضمن كرامة الشاب المغترب، لأن زهرة عمر الشاب المغترب سن 30-40 سنة اللي بيطلع يشتغل بره مصر عشان يجري على أمه وعلى أخواته وعلى الناس البسيطة. فين تمكين الشباب؟ هتقول لي تمكين الشباب، هقول لك تمكين الشباب ده سياسة عامة للدولة، عاوزة مش نائب واحد، عاوزة نائب و2 و10 وخطط سياسية وخطط حزبية تستهدف تمكين الشباب، لأن هم عماد الأمة، بدون شعارات وبدون مجاملات. عاوز تمكين للشباب، لما أنا أقدم على مسابقة مثلا زي مسابقة الحصة، أبسط حاجة كده، ما لاقيش الشاب اللي له علاقة بحد في الإدارة التعليمية مثلا على سبيل المثال هو اللي يتعين، والشاب البسيط اللي مش حد ما يتعينش. تمكين الشباب مش هيجي غير من عدالة اجتماعية تضمن المساواة في الحقوق والواجبات لكل المواطنين بغض النظر أي حاجة. شكرا استاذ بسام. استكمالا لبرنامج حضرتك، في حاجه مهمه جدا انا يعني لمستها في البرنامج ما لقيتهاش في اي من برامج مرشحين اخرين، وهو انشاء وحده مرور للغنايم. شايف ان دي فكره يعني ممكن او في الامكانيه انها تتنفذ في وقت قد ايه؟ الفكرة دي مش صعبة، الفكرة دي أنا اتكلمت عليها في البرنامج الانتخابي الدورة اللي فاتت بس ما حصلش نصيب. ولو هنرجع للبرامج الانتخابية والتصريحات بتاعة النواب السابقين، يعني أنا مش هجوم بس خلينا نبقى حياديين شوية. أنا كنائب أو كمرشح لما أقول أنا هعمل برنامج خلال 5 سنين وأذكر من ضمنه وحدة المرور وأقعد ال5 سنين وما أطبقش الموضوع ده، يبقى أنا نائب أخلفت أو حنست بالقسم أو بالعهد اللي بينه وبين ناخبين الدايرة. فأنا لما أتكلم على وحدة المرور، أنا كان عندي طموح وموجود معانا أهلنا في دير الجنادلة إن هي تبقى تحديدا مكانها في الأرض اللي كانت تبع الإصلاح الزراعي، للأسف اتباعت بطريقة أو بأخرى. كان نفسي يبقى فيها وحدة المرور لأنها في موقع متوسط، هتخدم قرية مهمشة ومنعدمة الخدمات بكل وضوح، هتخف الضغط عن أبو تيج نفسها ويستفاد أهالي أبو تيج، المنطقة اللي عند المدرسة والزحمة اللي هناك أهل أبو تيج استفادوا، وأهل الصدفة وأهل الغنايم برضو لما العدد يبقى مثلا 50 من 100 يبقى حاجة كويسة، فرص عمل وانشاءت، يبقى احنا مستفيدين من كل ناحية. وعلى الأقل الدولة وسياسة الدولة نفسها محاربة الزحام والتكدس في كل الأماكن. فأنا لو قدر إن أبقى خلال 5 سنين أعتقد إن أنا حتى لو ما نجحتش في الموضوع ده لازم أحاسب على حاجة واحدة بس، إن أنا هسعى في الموضوع ده بكل الطرق وبكل الوسائل، وهكون على تواصل مباشر مع كل المواطنين وإطلاعهم على آخر المستجدات في هذا الملف. لكن أنا بأكد مرة تاني إن أنا ملتزم إن ملف وحدة مرور في الغنايم هتكون من ضمن أولوياتي. شكرا استاذ بسام. يعني حضرتك شخصيه سياسيه تنشأت في برلمان الطلائع والشباب، وبعد كده كنت عضو مجلس الشيوخ، نموذج مجلس الشيوخ المصري. خلينا نوضح للناس بشكل اوضح كلمه نائب. الناس بتسمع يعني نائب في الشارع، ممكن حضرتك يعني تفيض لنا بمعنى كلمه نائب وما تشمله من خدمات؟ والله هي كلمة نائب جاية أساسا من أيام الدساتير القديمة على مستوى العالم، ومن أيام بدء العمل النيابي والتشريعي في روما وغيرها من النظم السياسية. لكن احنا بنقولها بكل بساطة عشان ما نعقدش الناس. يعني نائب أي ينوب عن الشخص، ممثل للشخص، معبر عن الشخص. فاحنا ما ينفعش نبقى قاعدين 10,000 أو 100,000 شخص وكلنا نتكلم بصوت واحد. فاحنا بنعمل من خلالنا بنختار شخص يبقى فيه مواصفات ومؤهلات تؤهله ان هو يبقى ممثل او نائب عن الناس.
من ضمن المؤهلات دي اول حاجه ان هو يفهم معنى ايه، معنى كلمه نائب. دور النائب ينحصر في 3 حاجات: رقابه، تشريع، اقرار الموازنه العامه للدوله. الناس بتخلط احيانا بين الدور الخدمي للنائب وهو مش موجود وبين الدور الرقابي. لا، انا ممكن ابقى خدمي بس من خلال الرقابه. بمعنى ايه؟ انت حضرتك لما تطلب مني خدمه في الغاز الطبيعي او الصرف الصحي دي خدمه، لكن انا هجيب لك الخدمه من خلال رقابتي ومن خلال استخدام الادوات الرقابيه زي طلب الاحاطه او السؤال او الاقتراح برغبه او حتى الاستجواب لغايه ما اجيب لك الخدمه لحد عندك. ففهمي وتمكني من الادوات الرقابيه هيفرق معايا 180 درجه. انا لا انتقد احد، لكن لا يعقل ان انا لما اتكلم عن مشكله مثلا زي مشكله الاثار اللي كانت في قريه المشايع والخلاف اللي كان حاصل عليها، ان يجي نائب يعمل طلب احاطه، يوجه طلب الاحاطه للمحافظ وبقاله 4 سنين ونص نائب. ازاي حضرتك اتعلمت ايه؟ لا، طلب الاحاطه يوجه للسيد رئيس مجلس الوزراء او الوزراء او نواب الوزراء، لكن المحافظ ده تابع لوزير التنميه المحليه. فبالتالي طالما حضرتك اخطات في طلب الاحاطه فحضرتك انا اسف غير مؤهل انك تكون نائب معبر عن الناس. نرجع للموضوع الاساسي اللي هو مقومات وصفات النائب. معلش، انا مش عاوز نائب. النائب انا بقول كلمه واحده، النائب لما يخش البرلمان يعني انا اسف في اللفظ هيبقى زي اللي دخل القبر، يعني ما معهوش غير عمله. النائب لما يخش البرلمان لا هيبقى معاه فلوسه، لا هيبقى معاه عيلته، لا هيبقى معاه اصواته، مش هيبقى معاه حاجه غير ادائه الشخصي وقدرته الشخصيه على القيام بالدور الرقابي والتشريعي. انا عاوز نائب تحت قبه البرلمان يبقى ممثل للناس حقيقي، يبقى عارف احتياجات الدائره ومشاكلها، وغير كده يبقى نائب عن الدوله المصريه. انا عندي اتفاقيات جايه دلوقتي، قروض من بره مصر، حاجات اتفاقات دوليه، معاهدات في ظل عالم مشتعل بالصراعات. لازم النائب يبقى برضه عنده خلفيه سياسيه دوليه، يعني يعرف يعني ايه قانون دولي، يعرف يعني ايه اتفاقات، يعرف يعني ايه حق اللجوء السياسي للاجانب، يعرف يعني ايه تهجير قسري، يعرف يعني ايه في مشكلات عامه. انا لما اتكلم عن القضيه الفلسطينيه مثلا مش بعيد عني كنائب، لازم النائب يبقى عارف يعني ايه قانون دولي. لما يتكلم ويدافع عن حق الفلسطينيين وحق العوده ورفض التهجير القسري، او يتكلم على ملف زي ملف سد النهضه، لازم يكون متمكن من الادوات الرقابيه. انا عاوز اتمنى ان نائب يطلع في البرنامج الانتخابي بتاعه ويقول والله السياسه الخارجيه، موقفي من القضيه الفلسطينيه ايه؟ موقفي من الاقليات ايه؟ موقفي من حقوق مثلا ملفات مسكوت عنها كتير زي ملف اهل النوبه، التمكين السياسي للصعيد. هل انا هستنى فتره من الفترات لما الناس تطلع تتكلم وتقول في تهميش للصعيد ويحصل انفجار مجتمعي؟ لا، انا دوري كنائب ان انا اتواصل مع هيئه زي هيئه تنميه الصعيد واشتغل ان انا اجيب خدمات وحقوق اساسيه للمواطن في الصعيد عشان ما يحصلش تذبذب في المجتمع، او اللي في وجه بحري يبص على وجه ابلي او العكس. ده دور النائب باختصار يعني. شكرا استاذ بسام. ننتقل الى كونك مرشح عن حزب المصري الديمقراطي. حضرتك شايف طبعا النائب المستقل بيكون له اراء شخصيه، ولكن النائب المرشح عن حزب بيكون بيراعي دايما رؤيه الحزب بشكل كامل. هل حضرتك الحزب لو في مصلحة لمركز الغنايم أو الدائرة ككل يعني، ولكن تعارض هذا مع فكر الحزب بشكل كامل، هل هيكون من أولوياتك خدمة الناس أم اتباع قاعدة الحزب؟ والله هو سؤال محترم، بس يعني أنا ليا تعقيب بسيط. السؤال يحتاج إلى إعادة انضباط لسبب واحد: دور الأحزاب وضع سياسة عامة للدولة، مش هتحط سياسة لمركز الغنايم أو غيره، لا، سياسة عامة للدولة. لما أنا أتكلم مثلا عن مشكلة الزراعة، مشكلة الفلاحين، فيوم ما سياسة الحزب هتبقى ضد الفلاح البسيط هيبقى على الفلاح على مستوى الجمهورية. وفي اللحظة دي لو أنا المبادئ اللي دخلت على من أساسها الحزب المصري الديمقراطي زي العدالة الاجتماعية أو زي التنمية الاقتصادية أو زي الحفاظ على البيئة، في 6 مبادئ الحزب المصري الديمقراطي، وأي مبدأ منهم الحزب أخلي بيه مش على مستوى الغنايم، لا، على مستوى الجمهورية كلها عموما، فأنا لن أستمر في هذا الحزب بكل وضوح. شكرا. هو السؤال كان يعني واضح وصريح جدا، لأن بعض الأحزاب بتدعم أفكار معينة قد يعني لا تتناسب مع أفكار الصعيد بشكل عام، لها رؤى مختلفة، فكان هدف الناس ومن الشارع يعرفوا هل الأستاذ بسام هيكون صاحب رأي يدافع عن شعب الغنايم كونه ابن من أبناء الغنايم. ولكن طبعا حضرتك وضحت أن الحزب يتعارض، حزب حضرتك لا يتعارض أبدا. أنا في حاجة قولا واحدا يعني عشان حتى الناس يبقى رد ويسجل عليا أو لي كما يقال يعني. أي حزب، مش الحزب المصري الديمقراطي، أو أي كيان أو أي فرد
هيمس مركز الغنايم بشيء غير مقبول، لن أتردد لحظة واحدة إن أنا أكون مدافع عن مركز الغنايم بكل ما أوتيت من قوة. ويوم مش هعمل كده ولاحظ في لحظة إن أنا أضطر لقبول وضع معين، أنا في اللحظة دي بقولها قدام كل الناس، أنا هقدم استقالتي من المجلس في سبيل إن أنا احترامي لنفسي واحترامي لأهل الغنايم بكل وضوح. أشكرك يعني على هذا، وهذا ما كنت أريد توصيله طبعا للجمهور عن شخصية الأستاذ بسام حماد. أشكرك. هل بالنسبة للحزب تكلمت حضرتك عن الدعم والتمويل بالنسبة للانتخابات، هل حزبك بيدعمك لوجستيا ولا ده طبعا بيواجه معاك صعوبة في الشارع بالنسبة لوجود مال سياسي بشكل كبير؟ لا، أنا لا أدعي أو لا أنكر ذلك، أنا حزبي يدعمني ماديا وسياسيا قبل ذلك. يعني أنا بكرة عندي مؤتمر، يعني هستغل الفرصة إن أنا أدعو كل المشاهدين لمؤتمر انتخابي غدا في حديقة الربوة الساعة 4 عصرا بالقاعة العطار بالغنايم. فيه جاي 10 نواب من الحزب، نواب مجلس شعب ونواب مجلس نواب ونواب مجلس شيوخ وقيادات الحزب، وعلى رسوم الاستاذ فريد زهران رئيس الحزب، كلهم جايين عشان يدعموني ويوصلوا رسالة لأهل الغنايم ان احنا جايين ندعم مرشح الحزب مصر الديمقراطي الاجتماعي، وفي المقام الاول جايين ندعم مركز الغنايم. ولو لا قدر الله ما قدرش مركز الغنايم ان يبقى فيه نواب، هيبقى فيه 10 نواب او 20 نائب لمصر الديمقراطي الاجتماعي، كلهم هيبقوا صوت مركز الغنايم بكل وضوح. دي الرساله اللي احنا نقولها. دور الاحزاب هو الدفاع عن الناس، دور الاحزاب هو الانحياز للناس، لكن برضه بكل وضوح حزب دعمني بكل الطرق المتاحه وكل الطرق الممكنه، دعمني على المستوى الاعلامي، دعمني على المستوى السياسي، وانا لا انكر فضل الحزب. وخلينا نتكلم بوضوح في النقطه دي. معلش انا اسف، يعني لا اتطرق لاحد ولا امس احد، لكن على حسب قوتك في حزبك، على حسب دعم حزبك ليك. احنا بنتكلم المرشح القوي جاي، مرشح الحزب القوي بيفرض نفسه على الحزب، المرشح اللي مش قوي ما بيفرضش نفسه على الحزب، ودي قاعده سياسيه. بيكون له بدائل كتير. معلش، ما انا بقول لحضرتك اهو، القوي بيفرض نفسه في اي مكان. لو انت ضعيف او غير مقبول، على فكره احنا كان ممكن يجي مرشح من حزب تاني في تحالف معانا من حزب العدل او حزب الاصلاح والتنميه في تحالف معانا، لكن ان انت قوي فرضت نفسك على الثلاث احزاب. وحتى بكل وضوح انا رفضت ان يبقى في اي مرشح اخر لاي حزب معايا في الدائره عشان ما يحصلش تشتيت الاصوات. اشكرك. وده لو دل طبعا قدوم هذه الكوكبه من الحزب الخاص بحضرتك، لو ده اللي بيدل على ثقته الكبيره فيك وطبعا ايمانه بان مرشح عنه شخصيه قياديه شبابيه. وبالنسبه لتحالف الاحزاب، هل طبعا احنا عارفين كم التحالف اللي بيكون من حزب مصر الديمقراطي وبين احزاب اخرين، هل يطبق هذا في دائرتك؟ والله اقول لحضرتك حاجه، حتى هذه اللحظه بحسبه سياسيه يعني الدائره مفتوحه، ومعنى مفتوحه دي ان هي متاح فيها كل الاحتمالات. انا الحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي هو وحزب الجبهه فقط لا غير، الكلام ده مع كامل احترام لاي مرشح حزب اخر، هم الوحيدين اللي اعضاء في القائمه الوطنيه من اجل مصر والممثلين في القائمه، حزب مصر الديمقراطي الاجتماعي وحزب الجبهه. لكن انا بخوض المعركه بتحالف فردي ليس له علاقه الا بالبرنامج السياسي لحزب مصر الديمقراطي الاجتماعي. قد يحدث في مرحله الاعاده نوعا ما تحالف انتخابي، ولكنه ليس تحالف سياسي. تحالف انتخابي ينتهي بانتهاء الانتخابات، لكن التحالف السياسي ده ممتد، ويبقى فيه اتفاق في الايديولوجيه بين حزب مصر الديمقراطي الاجتماعي مثلا وحزب العدل او حزب الاصلاح والتنميه، كلنا يتبع سياسته الخاصه. لكن التحالف الانتخابي ده قد اتحالف مع اي مرشح مستقل او حزبي طالما المصلحه الانتخابيه تقتضي ذلك. وننتقل الى اسئله مجلس اداره شبكه ابناء الغنايم، فليتفضل الاستاذ احمد ابو الحظ. اولا نرحب بالاستاذ بسام، الراجل السياسي، وقبل ما يكون سياسي راجل بعتز به، وراجل اخونا وصديق عزيز علينا. ارحب بيك واتمنى لك التوفيق والسداد والنجاح ان شاء الله. طبعا سمعنا من حضرتك البرنامج وأسردته بجميع نواحيه، شكرا، بجميع نواحيه شامل، وطبعا أنا فخور بأن نسمع الكلام ده.
من أخ ملم وملم بالدايرة وملم بمشاكل بلده. ولكن ليا يعني ايه سؤال وجيه واخد بسيادتك، وانا طبعا انت ايه يعني حضرتك يعني يكون عندك بعد نظر فيه شويه. حضرتك انت عضو في الحزب المصري الديمقراطي، وطبعا ليك 11 سنه او اكثر. ثانيا طبعا موقفك بالحزب او مكانتك في الحزب او موقعك في الحزب يعني موقف يعني موقع كويس جدا. عضو في الهيئه في القاهره، زائد قطاع الشمال باكمله، وليك محبين وليك علاقاتك برئيس الحزب شخصيا، وشاهدنا ان حضرتك في رئاسه الجمهوريه عملت له لقاء جماهيري واخد بسيادتك لدعمه. انا من وجهه نظري طالما حضرتك كده واخد بسيادتك قيمه وقامه وراجل ليك يعني ايه ليك باع كبير في السياسه، هل ما فكرتش حضرتك في تشكيل امانات واخد بسيادتك زي امانه ابو تيج مصر الحزب الديمقراطي، امانه صدفه بوحداتها الحزبيه في القرى، وامانه الغنايم برضو ملم بالوحدات الحزبيه في البلد، وده كان ليه صدى دلوقتي وكان ليه برضو تواجد ودعم، طبعا كان ليه دعم قوي لشخصك. ليه ما فكرتش في الحته دي؟ ليه؟ ده سؤالي يعني. اتفضل يا شيخ. والله السؤال ده ممكن نطلق عليه السؤال السهل الصعب، لان ليه اكتر من اجابه. السؤال او الرد البسيط اللي ممكن اقوله في الاول ان انا امين قطاع شمال الصعيد في الحزب، فبالتالي انا مسؤول عن محافظات مش مسؤول عن مراكز تحديدا. يعني يفترض ان في امانتين في اسيوط، امانه جنوب اسيوط وامانه شمال اسيوط، وامانه ابو تيج او صدفه غنايم تتبع لامانه جنوب اسيوط، فبالتالي كان يسال في هذا الدور السيد امين امانه جنوب اسيوط. لكن رغم ذلك انا هرجع لحاجه عكسيه بقى. ايه هي بقى؟ ان لغايه سنه 2020 الحزب تاسس في سنه 2012، لغايه سنه 2020 ما كانش فيه اي تواجد للحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي غير في امانه ساحل سليم فقط لا غير. لكن حاليا الحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي متواجد في ساحل سليم، متواجد في البداري، متواجد في الفتح، متواجد في الغنايم، متواجد في صدفه، ومتواجد في ابو تيج. لكن هناك مشكله بتعاني منها اغلب الاحزاب المصريه اللي هي ضعف التمويل، اللي هي المناخ العام مش مهيئ عموما للاحزاب. يعني الناس بتتعامل مع العمل الحزبي او العمل السياسي لازم في مغنم او مكسب. قليل جدا اللي بنتعامل مع عمل حزبي او سياسي على اساس مبادئ او قيم او اساس تغيير واقع. فبالتالي في امانات موجوده، بس الامانات دي فيها افراد موجودين قد لا يكون لهم نفس التاثير والزخم الشعبي الموجود في الغنايم، لكن فعليا موجود امانه في ابو تيج، موجود امانه في صدفه، وفيها بعض الاعضاء. بل اذهب بعيدا ان انا اقول ان احد اعضاء الحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي لحسابات حزبيه سياسيه خاصه بينا ترشح في الدائره حاليا مستقل. موجود مرشح سابق للحزب المصري الديمقراطي الاجتماعي مستقل في الدائره الرابعه تحديدا. دي مفاجاه يمكن ما حدش يعرف عنها حاجه، لا موجود حد كده. ففي هناك تواجد، ولكن التواجد ده يحسب بقى ان احنا قبل 2020 قبل وجود امانه الغنايم لم يكن هناك سوى امانه واحده. فان انت خلال 5 سنوات يبقى فيه 7 امانات في جنوب اسيوط تحديدا، ده نجاح. اضافه ان احنا نفس القصه دي في الفيوم، اغلب مراكز الفيوم فيها امانات، اغلب مراكز بني سويف فيها امانات وفيها مرشحين اقوياء دلوقتي بينافسوا على المقاعد الفرديه. المنيا نفس النظام. يعني اعتقد ان انا يحسب لي بصفتي امين قطاع شمال الصعيد ان انا ساهمت في انتشار الحزب على مستوى ال4 محافظات، وقمت بالدور الحزبي بتاعي على اكمل وجه. شكرا استاذ بسام. انتقل الى سؤال الاستاذ فتحي محمد سيد. دكتور بسام اهلا بيك. مركز الغنايم، تمام، مركز الغنايم بارد للعماله بسبب عدم وجود فرص عمل وبسبب المشاكل المتراكمه منذ سنين. بسبب المشاكل المتراكمه منذ سنين حضرتك ابن من ابناء الغنايم،
حضرتك من أبناء الغنايم، أنت تعلم بكل المشاكل المتوارثة منذ سنوات. أنا هسيب ده، وحضرتك بعد إذنك إذا ما قدر لك النجاح فيكون لنا شرف إن احنا نحاسبك على المشاكل بتاعت مركز الغنايم. إنما الموضوع عايز أتكلم على التنمية في الهضبة الغربية، الظهير الصحراوي، الآمال الجديدة اللي مش عارف المسؤول التنفيذي أو الشعبي مش عايز يشوفها ليه. احنا ممكن نكون أحسن مركز في أسيوط، ربنا ادانا يعني فرص وادانا امكانيات، والشباب بدل ما بيسافر ممكن يشتغل في الظهير الصحراوي، قابل للتنميه، حيوانيه، داجنه، زراعه، قابل لكل. انا كنت في جوله النهارده فوق، شيء يفرح، بس حزنت برضه. ازاي ما فيش نائب رغم انه ده يخدم ال3 مراكز؟ ما فيش حد عايز يتحرك في الموضوع ده ليه؟ حضرتك بنعاني من الحيز العمراني، طب ما احنا معانا مئات الالاف من الكيلومترات. ايه المشكله؟ ايه الموضوع؟ هل حضرتك تتعهد بان يكون الظهير الصحراوي تحت اعين واهتمامات الدوله؟ شكرا لك. قولا واحدا انا اتعهد بذلك يا استاذ فتحي، اتعهد ان انا لن اترك مجال في صالح عام لمراكز الغنايم وصدفه وبوتيك الا ما هتركه، واي باب فيه بارقة أمل لأي مواطن بسيط اللي ما هكون فيه من أول الداعمين. لكن في نفس الوقت لا يجب أن نكون عقلانيين، بمعنى أن أنا لو عندي خطة مستقبلية إن شاء الله هنجح. أنا أول خطة بقولها في دماغي دلوقتي أهو، أنا مش بدور على النجاح، أنا بدور على بعد النجاح. إن قدر لي وبقيت نائب في مجلس الشعب أو مجلس النواب تحديدا، عشان مجلس الشعب ده كان زمان، سأسعى إن أنا أكون عضو في لجنة العلاقات الخارجية تحديدا. ليه بقى؟ من خلال سفري خارج مصر والتقائي بالدبلوماسيين الأجانب والعلاقات الدولية هجيب إن شاء الله أو سأسعى إلى إيجاد استثمارات أجنبية في مصر وفي الدائرة الرابعة تحديدا تخدم أهالي الدائرة. لكن إن أنا أستني أو أتناقش أو أنتظر دعم حكومي، فأعتقد إن كل الطرق تشي بعكس ما نتمناه بكل وضوح. لكن رغم ذلك إن قدر لينا إننا نخوض حرب برلمانية من خلال أدوات رقابية، من خلال تواجد برلماني في مجلس النواب من أجل مصلحة الدائرة الرابعة عموما، سأسعى إلى ذلك. أنا هضيف حاجة بسيطة على سبيل المثال، احنا بنخوض معركتين حاليا وممكن مش مركز الغنايم في أبو تيج، معركة كوبري أبو تيج الساحل اللي بفضل ربنا سبحانه وتعالى احنا كنا سبب في إعادة استكماله بعد توقف لمدة 10 سنوات، وانا بقولها على الهواء اهو، واتحدى اي نائب يطلع يكذبني في الكلام ده ويقول بسام حماد والحزب المصري الديمقراطي والنائب سناء السعيد ما كانوش هم اصحاب الفضل في استكمال الكوبري. نفس القصه ما ارتبط بذلك الكوبري من نزع الملكيه للمنفعه العامه في قرى النخيله والخط الغربي ابو الحارس ودوينه وبني سميع، وحتى الان لم يتم تعويض الناس عن نزع الملكيه. ده ملف سأقاتل عليه في الاجنده التشريعيه لحزب مصر الديمقراطي الاجتماعي، سواء كرم ربنا سبحانه وتعالى بفضل الله وان شاء الله وكلنا في البرلمان، او قدر لنا ربنا غير ذلك. لان احنا بنتكلم برؤيه حزبيه انسانيه مصريه وطنيه خالصه، لا تستند الى مصالح شخصيه، تستند الى الصالح العام فقط لا غير. اشكرك استاذ بسام. اتفضل استاذ جباري. اهلا بحضرتك الدكتور بسام وموفق ان شاء الله باذن الله. لكن انا سؤالي ربما يكون خارج قبه البرلمان اليوم. هل تعتقد حضرتك ان الدائره الرابعه تفتقر الى الوعي السياسي؟ وما هي آلية تثقيف الشباب بالوعي السياسي والتعددية الحزبية وظهور كوادر سياسية من غير قبة البرلمان وخاصة في مركز وقرى الغنايم؟ شكرا فندم. يمكن الأستاذ جباري رمى الكورة في نقطة مهمة جدا مع الأستاذ بسام، وهو سيفيض علينا من تنمية مراكز الشباب والتوعية السياسية. والله أنا يعني عاوز أقول كلمة أستاذ جباري بكل وضوح. الدائرة الرابعة أو مركز الغنايم أو أيا كان المسمى أو محافظة أسيوط هي جزء من وطن كبير عظيم وشعب عريق اسمه الشعب المصري.
ما ألم بالدائرة الرابعة ألم بكل نواحي الوطن. للأسف غياب الوعي السياسي اللي راجع لممارسات سياسية غير صحيحة لا تستند إلى الانتماء للمواطن البسيط، بل تستند إلى مصالح ضيقة لبعض الأفراد أو بعض الأحزاب هو اللي أدى بنا إلى ذلك. لكن في هذه العتمة وفي هذا الظلام في بارقة أمل بسيطة، بارقة أمل قد تكون شرارة تشتعل في كل ربوع الدائرة، وهي شبكة أبناء الغنائم تحديدا والمناظر السياسية. هل هناك وعي أو عظمة أو أداء سياسي أعظم مما نحن فيه الآن؟ هل مثل هذه المناظرات ومثل هذه الحوارات ألا تمثل بارقة أمل إن احنا هنغير مع بعض، إن احنا فكر الناس؟ كم مشاهد، كم ألف مشاهد بيشوفوا البث ده؟ كم واحد بيشوفوا برامج المرشحين؟ كم واحد انت حضرتك كل اللي عملته بدل المرشح ما يلف على المرشحين او على الدايره وما يقدرش يغطيها كامله، انت جبت المرشح لحد بيت كل نائب يسمع منه ويتعرف عليه ويتناقش معاه. في نفس الوقت لا ينكر الفضل الا جاحد. مش انا عشان خاطر الاستاذ عبد المعز او انا لينا انتماء او احنا احد ابناء وزاره الشباب والرياضه هنفيد ونستفيد في ذلك، ولكن فكره نماذج المحاكاه لمجلس الوزراء ومجلسي النواب والشيوخ اللي اطلقتها وزاره الشباب والرياضه فكره عظيمه تستحق الدعم، بشرط ان كل هذه الافكار تتبلور على ارض الواقع. لكن هرجع واقول تاني، منارة أبناء الغنايم سابقة بأميال وبخطوات سياسية في توعية سياسية وثقافية. احنا في حاجات بتمس السلم المجتمعي للناس اللي هي وجود الناس وان في متنفس سياسي الناس تتكلم وتعبر عن رأيها. احنا بنحارب الفكر المتطرف، بنحارب الفكر الهدام. احنا حائط صد للدولة المصرية، والدولة دي مش افراد، الدولة المصرية دي كل مواطنين ومؤسسات وجيش وشرطة وشعب وما الى ذلك. الدولة مش فرد واحد، الدولة كل المؤسسات دي. احنا حائط صد للدولة المصرية وحماية لها في ظل متغيرات اقليمية ودولية صعبة، اساس منها العمل العام والعمل السياسي اللي احنا بنمارسه هنا. اسمح لي اعتذر لحضرتك لقطع حديثك لرفع اذان المغرب، ونرجع نستكمل ان شاء الله لقاءنا مع حضرتك. ان شاء الله. اتفضل.